نسوي. يلا تعالوا. اي واحدة؟ هذه. Okay، عدنان حتى يجربها. زين، حتى عدنان يجربها وعادل يجربها ونقول لكم راينا فيها. Okay، منزلينها جديدة في Techzone الافنيوز. ها حسون شلونك؟ زين؟ شنو قلت توه؟ كله طالعنا باليوتيوب. حبيبي يا حسون، يلا نروح نلعب. يلا نروح نلعب استانس. يلا. محسن شلونك محسن؟ شكرا شكرا. شلونك محسن؟ قاعد يورينا لعبته محسن. انا بعد عندي بالسيارة. انت بعد عندك بالسيارة؟ ايه ما عندي سيارة. عندك اللعبة بالسيارة صح؟ أنا عليه بابا. شاطر. ها جرب اللعبة؟ يلا. الزومبي. جرب الزومبي؟ يلا الزومبي. دش الزومبي ما تخاف عادل؟ Wearing the backpack? يلا. There you go. Is it heavy or not? It's fine? Good. Cool. There you go. قاعد يلبسونه جنطة. There you go. بعدين يلبسونه هذه النظارة. Check Mike if you want the rabbit. Don't need no zombie. He wants the zombie. وبعد دول الحين لبس النظارة العودة. Are you comfortable? الحين راح يدش داخل يلعب مع الزومبي. زين. Okay, wait for a while. الحين بيعطونك عدول انطر. Wait for a while. ايش فيك تصارخ؟ You can see the bowl. Using the trigger. يلا دوس الدقمة زين. Shoot the skeletons. Skeleton. طقهم طقهم. تحرك وانت تطقهم. To your left. اللي يطقك طقه. اللي يطقك طقه. تحرك. ها بوبو شفت عدول؟ لابس جنطه ولابس نظاره قاعد يلعب. قاعد يلعب PlayStation. يلعب PlayStation. يلا طق ال skeleton عادل. لا تنخش. عليهم ما يحوشهم. يلا طقهم، حاول تحوشهم، لا تنخش. بوبو قاعد يطالع عدول. ذبحت واحد، ذبحت الثاني. ذبحتهم؟ ذبحت اثنين، ثالث، رابع. ليش تطالع تحت؟ الحين دور عدنان. لا تمشي هذا. I can't see. I can see, but this one's too big. Okay. عدنان لأنه ما يشوف لازم نظارة. I want the Assassin's Creed. Okay. عدنان ليش لابس أبيض؟ ما ادري هم حاطين حق هذا الكلام. ايه. جربها اذا comfortable. Okay. It's fine. Okay. A little bit here. عدنان داش اللعبة الأساسية اللي هي Assassin's Creed، مو نفس عادل لعبة ثانية. ذبحت You القطوة. can use the bow and ذبحت arrow to القطوة؟ shoot the enemy. أنا المشكلة ما أدري شنو قاعد تطالع أنت. عادل وخر لا يحوشك مرة واحدة بوبو. وخر لا يحوشكم، لا يحوشكم، اي وخروا. تمشي وياي. القطوة وياك؟ عاد انت وايد تحب القطاوة. عاد دم مضروسة القطاوة والقطوة يمه. خايف يدزها. هو استعجبت من القطوة. ها القطوة للحين وياك؟ ايه. قاعد تشوف القطوة. ما يبين هو كذي بس قاعد تشوف انت. ها؟ قاعد يطقهم، هذا مسدس. عجيبة اللعبة. صدق؟ لازم تجربينها. صدق؟ حلوة ها؟ عجيبة. تعالي جربيها. صدق؟ ايه. بوبو شنو بتلعب؟ سويت الكرت؟ يلا طق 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 هذا. يلا اختار. سوق بوبو. ايوه بوبو يلا يلا يلا. اوه وين رحت؟ حلوة؟ اهلا بالشباب، شو اسمك؟ محمد والنعم. احمد والنعم. عبد المحسن والنعم. سليمان. والنعم. تابعونا باليوتيوب؟ حبايبي لا تنسون تعطونا like وتسوون subscribe. ها؟ ايش قاعد تسوين؟ قاعد البس قناع تلعبين اللعبة هذه؟ والله عجيبة. مو تطيحين داخل. مو تطيحين. بالهذه السهم، تسوين سهم فيها باليدات. شو طق زين؟ طق شنو؟ طق اللي واقفين الريايل. عرفت شلون؟ قاعد تسوي كوسه. شلون نسوي كوسه؟ في قطوه صغيره تمشين وياها. عجيبه القطوه، حلوه. اعطيك هذا؟ اي اي. تطلع لك حيه الحين. طلعت خلاص. أوكي، تخرع اللعبة. شنو؟ تخرع اللعبة. هاللعبة طبعا عدول قال لي اركب يقول لي تخرع اللعبة. هو قال لي ركبي اللعبة بس قلت له ما اقدر عشان بطني. نشوفهم الحين. ايوه. مجبور. وينهم وينهم؟ قام قاعد ينقلبون. يلا. هذه ولد شانه. مساكين والله صاروا سلطة. ها صاروا سلطة وعلي. يذبحوني ما اركبها هذه، على طول ارجع. اشولنا مو ماكلين شيء هما، قاعد يتكلم التليفون بعد. هو قاعد يفرنا ترى عادل. عادل يفر؟ اللعبة اللي تفر عادل اللي يفر. انت لعبت في بابا لعب انت، لا يا ماما روح الباب روح الباب. شنو هذا؟ عادل الحين عادل يبي يركبنا قطار الموت بعد ما دوخني وعور راسي باللعبة ليش يقول لك قطار. اشوف انك مو ماكل شيء. وين؟ فررنا مرة كاملة. يلا hi how are you؟ ركبنا القطار عادل. لعب فيك لعب. ايه عادي وناسه. تلبس نظارة صح؟ هو يلبس ايه. بوبو تبي تركبها؟ ما تخاف؟ انا معاك. ها؟ اي انا معك. انا بعد بلبس نظارة. اركب معك بس تعطيني بوسة. وي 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 وي. Forgive me for this one. Sorry. شنو؟ عندنا شنو قاعد يشوف هذا؟ Like a good place for entertaining and like boxing. Boxing, yeah. To be exact, it's a boxing game. ايه طلعت هذه مثل بوكسات، يعني مو بس سيارة، فاللي يلبس يطق بوكس السيارة اللي يمه. نجيب ابوه لابس هذه. طيارة. ايه ويطق هو يطق بوكسات. يعطيك بوكسات؟ تلعب؟ تعال يلا. يلا. Just have a seat. Be seated. Go this side. دخلنا هني مع ابراهيم. الحين ياخذ هذه ويتزحلق فيها بوبو. بوبو تاخذ ال blue؟ يلا بوبو يحب ال blue، يحب الازرق بوبو. عادل دش ويا بوبو. يا عادل يلا. اوه سريع الزحلاقية. ها؟ عشان نروح الزحلاقية، خلينا نروح الزحلاقية. يلا. مشيت. شنو؟ شيل سكس؟ يلا شيله. مو الحقني okay؟ اوديك مكان. اوبا. ليش وضغط دلاقك؟ دلاقك يخليك سريع. يلا. I want you to walk very carefully with these gloves. يا ولد يا ولد يا ولد، يلا بعد بعد. ايوه خلصت؟ ها طلع لك. ما يصير إيديه. ما يصير. شنو عندك؟ بوبو لا تحط ايدك، ما يصير. شايفة 6-1، 6 أنا 6 9 8 7 6 الوقت، الوقت. 5 4. دوس. صعد؟ اللعبة تروح تسوي كذي داخل، ما تشيل ولا شيء. العب هذه، العب هذه. هذا شلون؟ مثلا ادوس X يطلع لي الرقم 6، اخذ هذه اللعبة. يلا شو لازم يسوي؟ ما ادري. عادي شو لازم تسوي؟ يلا عادل دوس. لا شو لازم يسوي؟ ابي 3 انا. يلا. Yes! لا وين ما حاش. شنو سويت الحين يعني؟ لازم اجيب على 3. حتى المجر ما خل بوبو يجرب يلا. اوه 1 70. مين كان حصل؟ انا بسوي. وايد عنده. عادل صوب عدل. اخذ اللي بابا كان ماخذه. هذاك على اليسار. هذا. ها. اخر شيء لما خلصوا يحطون كروت. اي عشان الفلوس هذول يدشون داخل الكنز. اي بس لازم تحط. Okay. 119. والله وايد عندكم. ناسا. 159. تحت بعد عندكم تحت. إيه. وايد. الحين بعد ما عبينا الاسواره شو تختارون على حسب النقاط. والله حلو. والله 500 بس هاي الصغار. هيك تخيل. حلو. هذا الحلاو 199. حلو. لما ما صورت صاده. لما ما صورت صاده. شو صدته؟ انا ومية. صدق. يلا عادي وقف اشوف. شاطر بابا شاطر. يلا نظف هاي الصدق. انا تسلل. والله ما شاء الله يخوف الطقه. اخر محاولة خلصوا. خلص الفلوس ها؟ طب ابوي يعني زعلان. شوفي. بابا ما يقدر. Yes! Yes! خلاص؟ انا ما يلا عيال ما نخلص انا فكرتنا. معاه. بنام معاه. بتنام معاه؟ زين. اخر محاولة. الحين وصلنا حق نهاية ال vlog، إن شاء الله يكون عجبكم، إذا عجبكم ال vlog اعطونا like واشتركوا بقناتنا عشان نعطيكم قلوب، ويلا bye. امك وابوك في مخباي. امك وابوك في مخباي. شوفوا هذا خدوده خدوده. وصل.